İstanbul'da Arnavutköy ve Başakşehir etkisini alan, şiddetli yağıştan dolayı mağdur olan ve evlerine sel giren aileleri ziyarete gidiyoruz. Sushi İyilik Vakfı olarak nasıl bir yardım edebiliriz? Yerinde tespit edeceğiz. Sonra karar vermek için masaya geleceğiz. Karar verdikten sonra yardımı bizzat götüreceğiz. بعد الفيضان الذي ضرب مدينة إسطنبول سارع متطوعو تسوتشي الخيرية لزيارة العائلات المتضررة وتوثيق حجم الضرر الذي وقع على أهالي تلك المناطق من أجل تقديم المساعدة اللازمة لهم. يعني عدمت الإحساس ما وصف شيء لا يوصف يعني شيء خطر لي أموت بهذيك اللحظة لأني تدمرت عن جد. لأني طلعت رحت بمأمنت البيت شغلي حالي ما عندي أولاد ما عندي قرايبين ما عندي حدا الحمد لله. خير إن شاء الله أنا قدر بعوضون إن شاء الله. لم يتبقى من البيت شيء إلا ذكراه بعدما هدمت مياه الأمطار الجارفة الحائط الخلفي للمنزل واستمرت بالتدفق إلى أن ملأت المنزل مياه بأعلاه. البيت كله ذكرى. هدول نظارتي الثاني يعني أنا ما بشوف عم بركب نظارات أنا هيك عن قرب هيك ما بشوف غير خيال. معنا أولاد الحمد لله رب العالمين. جوزي مريض قلب سكر ضغط فتاء شغل ما في الحمد لله رب العالمين. لم تتوانى المؤسسة عن تقديم يد العون والمساعدة، فقد قدمت الدعم المعنوي والمادي للمتضررين على حد سواء، إلى جانب ما يلزم من فراش وأجهزة كهربائية أساسية لا يمكن الاستغناء عنها. مع الغسالة اللي هناك تمام؟ عبد القادر هل تيجي عبد القادر استلم